انت راك انسان كبير، ربي خلقك بعقل وخلقك بفطره. هذا انسان مسلم كيما انت وهو، وانت مسلم كيما هو، لازم تفواياجي باش تشوف. الحمد لله خرجت على خير، عرفنا ناس ملاح، الحمد لله لقينا ترحيب ولقينا ناس يبغونا. Tu vois, genre les villes، كاع les villes اللي رحنا ليهم تلاقينا بناس عرفونا من les vidéos تاعنا. انا ما كنتش نستنى ناس تعرفني، genre au milieu de تطوان par exemple، تروح تطوان، في وسط تطوان، في قصبة et tout، يخرج لك واحد من الداخل يقول لك نعرفك، بارك الله فيك، كنت انا عارفك صاحبي ولا انا ولا، يقول لك بارك الله فيك على الشيء اللي راك ديرو، merci beaucoup، هادو هما les Algériens، هادو هما كدا. تحس روحك fier, tu vois, d'être un Algérien مربي, t'as compris. Même رحنا حتى الفنيدق، كانوا يحبسوا عندنا في الطريق، ما كناش لابسين تاع l'Algérie et tout، كانوا يحبسوا عندنا les voitures، genre يحبسوا عندنا، يقصروا معانا، يتصوروا معانا et tout. C'était une expérience magnifique، ما شاء الله. كانوا des commentaires négatifs, c'est normal, parce que y a des gens دايين une idée على l'Algérie ولا على les Algériens mal، وكاين des Algériens دايين une idée على le Maroc mal. Mais il faut un message pour هاد deux peuples: لازم تفواياجي باش تشوف بعينك. ما كاش اللي قرقر لك في راسك وما كاش اللي يغني لك في راسك.